Yeah. والصباح الخير يا ناس يا عسل، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ واليوم هو 1 نيسان. هذا فضيحتي دائما اقول لكم انسوه، هذا مش راح يقيمه، هذا دائما راح تلاقوه هون، okay؟ خلوه مكانه، انسوه كانكم عايشين معي، okay؟ انتوا كمان اكيد بالبيت بتكونوا معلقين شغلات وهيك، فانا كمان يعني زي زيكم، you know. المهم اليوم 1 نيسان مثل ما كنت عم بقول لكم، وب1 نيسان في اشي اسمه كذبة نيسان. وما شاء الله الناس يعني بتقول لك بدي اكذب بكذبة نيسان، بدي اكذب اصحابي واهلي وهيك، ما شاء الله هم على اساس مش مكذبين يعني يوميا. انا الصراحة ما بحب هذا اليوم، ما بحس له داعي، بس اليوم حاسس شوي انه له داعي، فحابب اعمل مقلب او كذبة نيسان، سموه كيف ما حابين تسموه، مقلب او كذبة نيسان لا يهمني، اهم اشي رح امقلب شعبولة ترى. فالله يستر، خليني اشوف، كثير متشوق اشوف شو ردة فعله وهيك. حتصل عليه على التليفون، والصراحة ما حاسس انه ما حابب احكي له هالكلام، لانه شعبولة ما بيستحق الا كل خير، فراح اقول له كلام رح يصدمه شوي، والصراحة انا كثير متشوق اشوف كيف راح تكون ردة فعله. so yeah، خلينا نشوف مع بعض كيف راح تكون ردة فعله. حتصل على شعبولة واحكي له كلام راح يفاجئه شوي، فخلينا نشوف. متشوق يابا متشوق. خليني احضر حالي نفسيا شو احكي له. طيب شعبولة، انا هذا الكلام اللي فترة كتير بفكر فيه، الصراحة انت ادائك سيء بالفيديوهات. طيب let's do this محمود. الو شعبولة. هلا يا معلم، كيف حالك؟ شو؟ تعبان. تعبان؟ وين انت؟ تعبان أنا. وين انت؟ ها؟ وين انت؟ انا طالع على الكيوي، ودي العرباية واخذ الباص. شو على الشغل رايح؟ اه. يعني ما كنت حابب احكي معك بموضوع بس. ايش احكي؟ لا عادي، لسه ما اخذتش الباص. ما اخذتش الباص، يعني عم تستناه ولا كيف؟ اه. طيب، لا هو موضوع يعني كنت حابب احكي لك face to face، يعني وجه لوجه، بس خلص بحكي لك اياه على الموبايل، مش مشكلة. يلا احكي. بتعرف بالنسبة للفيديوهات اللي بنعملها وهيك، انت لاحظت اخر فترة قلت لك انه ادائك هيك سيء وهيك، ف حتى يعني كثير ناس عم بيقولوا لي، سامع؟ احكي. الناس بيحكوا كثير حتى على السناب شات، يعني شعبان بخرب عليك الفيديوهات وزنخ ومش عارف ايش. حاسس انه عن جد يعني كلامهم صحيح ومش عارف شو احكي لك، بس احكي عادي يا زلمة. يعني حتى اذا لاحظت اخر فترة انا كمان قلت لك انك ادائك مش منيح وهيك، لقيت عادي يا زلمة. لقيت واحد تاني اصور معه، فبقدرش اصور بعد معك. مش مشكلة يا معلم، بسيطة يا زلمة ولو. يعني ما بعرف كيف. المهم تكون شو اسمه، تكون مرتاح ويزبط الفيديوهات ولا عادي يا زلمة. ما حكيت لك من الاول، يعني كنت بطلع معك بس مشانك، يعني مش مشان الناس او شيء. ف no problem. no problem. ماشي يا معلم. يا زلمة يا زلمة والله انك اصيل، يخرب بيت ام اليهود. طيب اعذر انك انت على الكاميرا يا حبيب قلبي. كنت بدي اسمع، شو تاريخ اليوم؟ اليوم انا عارف انك كنت ابريل، انت غلط علي يا معلم الاول. انت عارف يعني من البداية ولا مشيت عليك؟ لا والله عارف من البداية لما قلت لي صح هو ادائي زي الزفت ومش مظبط، بس أنا لما قلت لي شفت واحد ثاني وبتدرج انا عارف، بس برضه عادي يا معلم، حتى يعني لو صورت ايه يا زلمة خليك ساكت لك، حتى هياتنا عم بصور، حتى بقول يعني ما مش ما جاييني قلبي اني احكي لك هالكلام، مش عادي ولا انا عارف يا زلمة، حتى لو يعني عن جد يا زلمة بفرح لك، المهم انه فيديوهاتك يا زلمة. شايفين هذا الصاحب الاصيل، هذا الاصيل ابن الاصيل. يا زلمة ولو يا زلمة عشان في ما حكيت لك من الاول، طلعت بطلع معك بس مشانك. حبيب قلبي. انا عنهم بس يعني مشانك والله يعني. خجلتني يا واد، خجلتني. عارف من اليوم. كذبة ابريل لك تمشي علي. عارفة، بس ايه اسمع، مشيت عليك، مشيت عليك شوي، ما مشيت؟ بس لا، عن الاداء تبعي مضبوط. انسى يا زلمه، شو اداء بالاداء بلا شيء، ادائك حلو عادي، خليك على طبيعتك خليك على طبيعتك يا brother. لا لا لا. خلص مشيت، مشيت عليك، ما فيش شيء، اعترف. خلص مشيت مشيت يا معلم، روح. هاي عملتها فيك قبل ما انت تعملها، قلت انا كنت مفكر انت ممكن تعمل اشي، بس خليني قبل ما انغدر ولك. يعني تفطر فيه، بدك تتغدى فيه قبل لا تتعشى. ايوه اتغدى فيك قبل ما تتعشى، كنت عم بدور عليها هاي الجمله. مدام ساره عرفت انه انا عندي علبه علكي بالغرفه، كل يوم بتجيني محمود اعطيني علكي اعطيني علكي، فقلت لها بعطيك علكي بشرط انك تدلكيني بهالطريقه اللي هي تتلولو على ظهري. واحد. سارة 20 مرة، okay؟ ما بعرف أعد لل20. جرب عدي لل20، انا بساعدك. ما بعرف. انا بساعدك. okay. والله حلو هالتدليك انا برأيي. واحد. انها تعمل رولة زي هيك. واحد. so yeah تمام. سارة بعد ما دلكتني وانا مثل ما وعدتها انه اعطيها شو؟ علكي. ليش عم بتطلع على فوق؟ عم بتطلع تحت مو فوق. هون لازم تتفرج لانه بتدلكني بس بالرشوة هاي، بس بالرشوة، ما بتعمليش خدمات هيك لاخوها. بتعملي خدمات لاخوها. شو طب شو بتعملي اذا حولت زومبي؟ انا هلا فجأة زومبي هيك. عادي، ببوسك هون بصير زومبي. انت بتصيري زومبي كمان؟ طب يلا نصير زنابب. يلا. زومبيات هيك. خلينا نبدأ. هاد مو زومبي، لازم نبوس. ولك ايدي انشلت، ايدي انشلت. طب خلص خلص خلينا نرجع طبيعي. بدي بدي بدي. رح اتركك. واحد، اثنين، ثلاثة. هاي جبناها معنا من غزة، رحنا مرة زيارة على غزة وكانوا هيك في بسطات بتبيع هيك شغلات كثير. وشجر. ما بعرف ما فيهاش ريحة، يا ريت لو فيها ريحة من غزة كان تذكرناها، لأنه الريحة دائما بتخلي الواحد يتذكر لها. وأنا دائما يا بده يكون زومبي. ايش عجبتك الشغلة انت؟ بتحب طب بتحب يلا الهبل زومبي، سارة، يلا بتحب زومبي، الهبل يلا سارة. زومبي زومبي. أول مرة أشوف زومبي ببوس زومبي عشان يصير زومبي. كيف؟ وبعدين هنا ما ببوس، بعضه. لا. عضك خفيف خفيف. لا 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 لا، ما بحب زهقك وقرفك. برنامج المواهب معك، شو اسمك؟ أو أول مشتركة معنا اسمها سارة. سارة شو؟ الإساوي. طيب شو موهبتك؟ النكت. النكت موهبتك؟ الكوميديا قصدك يعني؟ الكوميديا؟ طيب يلا معك 20 ثانية على انك تظهري موهبتك. ماشي. يلا. كان في بطاطس والبطاطس الثاني قالت للبطاطس الأولى تعي يا بطاطا، ليش ما وبعدين هي قالت إنه هي جوعانة، فقالت الثاني ليش ما تاكلي كل البطاطا والهاي الهامبرجر. خلصت؟ والكاتشب. ليش ما البطاطا تاكل البطاطا؟ ليش ما البطاطا تاكل البطاطا والهمبرجر والكاتشب. طيب بنشكر المشتركة سارة العيساوي، وحظا اوفر ان شاء الله، وان شاء الله ما بنشوفك بعد. وطيب يا ناس يا عسل، هون رح انهي ال vlog. بعرف ما عملت كتير شغلات اليوم، بس هذا كان يومي، وبتمنى انكم تكونوا استمتعتوا بال vlog، مع اني ما عملتش كتير شغلات، بس yeah بتعرفوا انا زي زيكم، في ايام بعمل فيها نشاطات، في ايام ما بعمل فيها نشاطات. يمكن الاشي المميز اللي عملته اليوم هو انه عملت كذبة نيسان او مقلب كذبة نيسان بشعبان. اتذكروا لا تمرقوا يوم من غير ابتسامة حتى لو كنتوا تعبانين. so yeah، بحبكم كلكم مامو family، love you all مامو family، يا احلى ناس، الله يسعدكم. وبس نشوفكم بال vlog اللي بعده ان شاء الله. سلام.